سميدة سميدة. لا مش طحين السميد. مش طحين سميد. الطحين هي هذيك القاعدة. ايه صفرة. احنا الفرينة، فرينة. قولوا فرينة. فرينة دقيق. قولوا فرينة. حنان ايه سميدة؟ سميدة. ايه سميدة؟ بقسماط. بقسماط هو نوع من الطحين اللي عندنا احنا اللي هو على الوش اللي فوق البقسماط. فعلا؟ سميد. نحن بلبنان اسمه سميد. ليه بيصعبوها علينا؟ سميدة. بقسماط. انتوا شو بتقولوا بلبنان؟ سميد. سميد. احنا كمان سميد. سميد. احنا بقسماط. سميد بتونس احنا. بقسماط والالف ليه؟ احنا بنقولها كده. بقسماط. فين الالف في البقسماط؟ بق. ايوه صح، البقسماط. بق. ايهاب دي الف؟ اللي دباء. دي باء ولا ايه؟ دبيت. تعالي. من عز النوم. انت بتقلديني. تحلقيني. بقسماط. مالي من هالشكل. يعني سميد. سمين يعني تخين. لا سميد سميد. سميد. ايه صح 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 صح. يعني سمينة تخينة. بعد زيتوني وقرب على الارض بدي شيبوا برمنجل عرب. شبعتوا في الراعة وشافوني الجيران وضبوا علي دزية ويا خيي انا بالحبس هلا. كل ما عليها بمنشار الحطب. منشار الايد. شو؟ وانت بتعرفنا يا خيي، نحن عنا اياها بالدم، تعرف ايش هي. هيدي الارز ما حدش بيقرب عليها. تذكر ايش كان يغني لها؟ يصف الاعداء. مين دول؟ كثير قوي. بس بدي حدا بس يقطع شي 30 ثانية تما قرب الحكي يشبق هيك يلبط لبدة على الباب، بس يعير معي يعني. يعني انا اول ما بلش حكي ها بنتفق مروان، بتفق انا وياك اول كلمتين بلش فيه، بس تسمعهم هو اول كلمتين يعني انا رفعت التليفون بتبلش تعير على هذا، بس تسمع ما لازم ما لازم ما لازم ما لازم شو؟ تهجري قلبي ما لازم ما لازم.